دكتور محمد زكريا سعدي، مختص في جراحة وأمراض الأنف والأذن والحنجرة. موضوع اليوم هو نتكلموا على الشخير. الشخير هو صوت يخرجه الإنسان عندما يكون في النوم تاعو. هذا الشخير هو دلالة على أنه هذا الهواء صدير اللي يجوز على طريقة الأنف والحنجرة يدير اهتزازات في لحميات الأنف والحنجرة، وهذا عندما يكون ضيق في هذا المجال الأنفي، وهذا الضيق هذا يحدد لنا اهتزاز، وهذا الاهتزاز يخرج هذا الصوت اللي هو الشخير. الأعراض هو بيان سور الصوت هذا هو الأول، داكور. وكاين حاجة اللي نسموها أبني دو سومي. أبني دو سومي هو إن الإنسان يضيق فيه النفس عندما يكون راقد مدة معينة كالكو سكوند، هو يسموها أبني دو سومي. الأسباب هو كنا قلنا كل تضيق في مسار الهواء من الأنف حتى القصبة الهوائية، يقدر يكون انحراف تاع الغضروف الأنف، يقدر يكون عند الطفل الصغير باغ اكزومبل سكون ابل لي فيجيتاسيون ولا نغانغ اللي نقولوهم بالعاميه، يقدر يكون لوزتين، حجم لوزتين يكون كبير، وعندنا لو فوال دو بالي يكون مرخي شويه. لهذا نشوفوا عند باغ اكزومبل عند الناس اللي تكون من 40 سنه الفوق، وين اللحمه تاع الها هذا ولا لو فوال دو بالي يولي مرخي شويه، ويكون فيه يزيد الاهتزاز ويزيد في الصوت. كيفاش نقدروا نديروا التشخيص؟ نديروا التشخيص هو نديروا بالمنظار، نشوفوا كاع صدير من يبدا الانف حتى القصبه الهوائيه وين يكون ضيق في هذا المسار، ونقدروا نديروا باش نشخصوا لي زابني سومي نديروا لا بوليغرافي. لا بوليغرافي هي يعطوا له الجهاز يرقد به المريض في الدار، ومن بعد على حساب نحسبوا شحال يدير ابني سومي في مده النوم تاعو، ومده شحال الاكسجين في الدم، واسكو هذا حيأثر عليه على المخ تاعو ولا ما يأثرش عليه على المخ تاعو. طريقة العلاج هو الهدف هو نوسعوا مسار الهواء اللي وين يجوز الهواء نوسعوها، ولا كاين انحراف نعالجوا هذا الانحراف تاع الغضروف، ولا كاين لوزتين كبار نحيوهم، ونقدروا نديروا ولا يكون لو فوال دو بالي هذا يكون مرخي، نقدروا نديروا له سكون ابل راديو فريكونس باش يعاود يشد روحه شويه وينقص في الاهتزاز. كاين جهاز اللي يقدر يرقد به المريض، هو يدير ضغط ايجابي على مسار الهواء وين ينقص هاد لي فيبراسيون هذوما، ويخلي الهواء يجوز بصفه عاديه. ادويه ما كاش ادويه ادويه نقدروا يكونوا بصفه غير مباشره، ولا عنده السبه تاعو حساسيه، عنده درت له نفخ في داخل الانف تاعو، صدق ما كاش ادويه ديريكتومون لعلاج الشخير. النصائح هو كل مريض يحس روحه يشخر ولا يقدر يدير دي زابني سومي لازم يدير تشخيص، لان هذا المشكل هو في ماشي غير في الصوت برك، يزعج صدير لونتوراج تاعو، هذه وحده. دوزيامون هو ليه المريض يكون ضرر ليه سيرتو ولا يدير لي زابني سومي، راح نسبه الاكسجين راح تنقص في الدم، ويكون يقدر يسبب خطر كبير للمريض.